les filles de Shifa, comment vous allez? J'espère que tout va bien chez vous, que vous êtes en forme, en bonne santé, que vous avez un bon moral et que vous avez aussi fait vos vaccins. J'espère que tout va bien pour tout le monde. Inch'Allah rahman rahimin. السلام عليكم البنات الزينات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ صحيحه؟ الوليدات، العائله، المورال تاعكم كيفاش داير؟ بخير وعلى خير؟ ايوا حنا رجعنا للكوزينه حيت حنا باقي عندنا البرد. دونك انا قهرني البرد، ما كنقدرش ندير لي فيديو يعني الاشياء اللي كنديروها في الكوزينه تيقهرني. دونك انا غبرتي شويه على الكوزينه. Je récapitule, voilà, comme il fait froid, et en ce moment aussi il fait froid, c'est pour ça si vous voulez, je me suis absentée un peu de faire mes vidéos dans la cuisine. J'aimerais bien rester au chaud. Et voilà, aujourd'hui on va travailler sur ce côté-là ou bien ce coin-là. البنات هادشي اللي كنقولو بالفرنسي راه كنعاودو بالعربيه تماما. اللي قلتها بالفرنسي حيت كاينين بزاف البنات اللي متابعيني هنايا ما كيفهموش العربيه مزيان، كيقولوا لي بغينا دي فيديو تفهميهم لينا بالفرنسي. دونك داكشي اللي كنقول بالعربيه كنعاودو بالفرنسي، ساهل ما فيه حتى شي حاجه واعره. ولكن غادي ندير معكم دي فيديو لتعليم اللغه الفرنسيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. الا كتبغوا هاد لي فيديو باش نتعلموا الفرنسيه من الاول، دوك الحروف ا بي سي نبداو من تما وحنا زايدين كل نهار باش نتعلموا على حساب البنات اللي كيبغوا يبقاو يهضروا بالفرنسي او يكتبوها، او كاين اللي غادي تمشي لشي بلاد اللي يعني كيتكلموا الناس غير باللغه اجنبيه، يبغي شي حاجه هكا يتعلمها في الحياه نتاعو، ماشي عيب. Bon, on a vu aujourd'hui, on va travailler sur ce côté-là, parce que si vous regardez sur mes vidéos, la dernière, ça fait 3 mois. 3 mois que je vous ai montré ce côté-là. J'avais fait la peinture, j'avais commencé à faire la peinture sur tout ce côté-là. Mais moi j'ai suivi, j'ai fait ce côté, celui-là, là au milieu, là-bas, mais j'ai pas encore fini. Ça fait 3 mois. Les بنات إلا رجعتوا لي فيديو تاعي درت معكم واحد الفيديو العنوان تاعو صبغت الكوزينة، ولكن انا ما كملتهاش. كنت بديت معكم من هاد البلاصه هادي، درت هنايا كله، درت هنا هادشي، وصلت تما باقي هادشي باقي واحد شويه من هنا. غير جا البرد وانا صافي ما بقيتش قديت نخدم في البرد. دونك دابا انا رجعت لهاد لا فيديو، هي كنت حاطه لها كلشي المسائل ديالها، كلشي جامعه وحطاه، شريتو داك الوقت وحطيتو، ما بقيتش كملت لا فيديو. وهاني اليوم رجعت لكم بهاد لا فيديو، غادي تتابعوها، غادي تعجبكم، غادي فكره زوينه اللي غادي تقدروا ديروها حتى نتوما عندكم. Voilà, dans la vidéo aujourd'hui, on va travailler sur ce côté ou bien ce coin dans la cuisine. C'est un joli coin. Toutes les dames ou bien toutes les femmes, ils aimeraient bien avoir un coin dans la cuisine où on se repose, on boit son café, on boit son thé, on boit son lait, on boit sa soupe, si vous voulez, comme que vous voulez. Bon, on va voir ce qu'on va faire dans ce côté. هاد الركن هذا كلشي النساء تيكون عزيز عليهم، واحد الركينه هكا في الكوزينه يبغوا يديروا فيها اتاي ديالهم، قهوه يجلسوا يشربوها يرتاحوا، لا سوب او الحريره
شي حاجه هكذا وغوتي كل واحد كيبغي شي حاجه يديرها ياكلها في الكوزين. انا بعدا هاد البلاصه هادي عزيزه عليا مزيان بزاف عزيزه عليا هادي سورتو من تيكون ملي تيبدا الربيع تيبدا تيسخن الحال او الصيف يعني كنجلس بزاف هنايا كنجلس في هاد البلاصه ولا كنجلس في هاد البلاصه حيت عندي جريده هنايا. Voilà, je disais, j'aimerais bien me installer ici, ou bien surtout ce côté-là, parce que j'ai mon petit jardin. On va voir aussi une vidéo sur mon petit jardin, comment j'aimerais bien rester, j'aime bien rester dans ce côté-là. Je bois mon café ou bien mon thé et je regarde en même temps. Les fenêtres, elles sont de grandes fenêtres. Je laisse toujours les fenêtres ouvertes pendant l'été. En même temps, je regarde mes plantes, mes fleurs. Ça me fait du bien. Voilà, on va commencer. Inch'Allah Rahman Rahim. ونقولوا بسم الله. دابا هذه هي البلاصة أو الركن اللي غادي نخدمو عليه. شفتوه؟ فوالا ها هو. هلا هذا المبل هذا درتو او علقتو ملي كنبغي يكون ملي بغيت نبدا ندير الصباغه في الكوزينه. هذا البابيي هانتوما كتشوفوه فيه صوره ديال شجرات كاين شجر لون الكحل غري فونسي بلان. شوف يعني يعطيك واحد الصورة ديال الغابة هنا هذا بلان دو ترافاي هذا كاين دائما هنايا. هذا البلان دو ترافاي كما كتشوفوه لا تيلي دائما بلاصتها هذيك. هنا كاين الكافتيير وهنا كاين المقراج درت فيه هنا الحامض باش يحيد منه الكلكخ من بعد غادي يحيد منه الماء. فوالا et voilà comment il est ce côté sur lequel on va travailler aujourd'hui. Avant de faire la peinture, on a accroché ce meuble ici. Là-bas, ce que vous voyez, c'est le double rideau, tellement qu'il fait froid. La nuit, je fais descendre là le double rideau et le mettre, tellement qu'il fait froid. Là, maintenant, je l'ai ramassé en haut. Là, c'est le meuble. Ce meuble, je ne l'ai pas encore rangé. Ici, j'ai pas mis de peinture, mais j'ai mis un papier adhésif. Voilà. Avant de commencer et de poser ce que j'ai à poser sur le plan de travail, je vais ranger les deux tiroirs qui sont là. Il y a deux tiroirs, on va les ranger ensemble. Et là, vous voyez que j'ai mis, au lieu de mettre la peinture, j'ai mis un papier adhésif. C'est un papier adhésif qui donne une image de forêt, qui donne une image de l'hiver. Voilà, on voit des arbres qui ont perdu leurs feuilles, leur vitalité. Voilà, on voit des arbres noirs, gris, blancs. Peut-être là c'est le blanc, c'est le ciel. Et voilà, ça m'a plu cette couleur-là et ce dessin-là. C'est très très joli, surtout quand on s'assoit et on boit son café à côté. C'est très joli. J'ai essayé de mettre une télé qu'on voit comme ça. Couleur noire, bouillard, couleur blanche. J'ai mis
un morceau de citron pour détartrer ma bouillarde. Voilà, noir et blanc. Le meuble aussi, là, il est blanc, laqué. J'ai pas encore rangé. J'ai essayé de mettre des couleurs qui se marient entre eux. Voilà. هنا البنات قبل ما نبداو نصوبو هنايا الطاولة او لو بلان دو طرافاي، غادي نخدمو جميع لي تيروار ها هما التيروارات غادي نخدموهم او غادي نرونجيهم. هلا هادو غادي نصوبهم نقادوهم غادي تشوفوهم. Je vais mettre un fond de tiroir ou bien un tapis de tiroir. Voilà. Je vais le mettre, je vais couper sur la mesure du tiroir et je le mets au fond du tiroir. هذا البنات هو تيروار اللي غادي نخدمو عليهم. غادي نقطع من هذا الطابي هذا اللي كنديروه في الداخل ديال التيروار. هذا الطابي هذا باش ما يخليش اي حاجه حطيناها ما تزلقش ما حتى شي حاجه، و ان ميم طون كتنقي يبقى تيروار نقي. دونك هذا اسمه فون دو تيروار ولا نقولوا ليه طابي دو تيروار. Voilà, je vais prendre les mesures. Voilà. Déjà, je coupe, j'enlève le papier. Voilà. Comme ça. Je vais prendre la mesure avec ça. Je vais voir avec ça. Un petit peu. Je mesurerai avec ça. Voilà. Regardez comment il est très beau. شوفوا البنات الطابي شحال زوين. ها زوين بزاف بزاف. شتي كيتمسح وهذاك شي كلشي واحد البلاستيك رطاب زوين ماشي بحال هذاك اللي درت في لي تيغوار الاخرين. لا انا غادي نقطع هنايا شوفوا بلا شكل. دابا راه متبعين اشنو هي الشغل اللي كندير. غادي نقطع من هنا هنايا. هو انا عبرت غير بهذا بلا سطلاغ. Voilà. J'ai pris mes mesures. Là, je vais couper deux morceaux. La même mesure. غادي نقطع جوج مرصويات بحال باسكو كاينين تيروارات جوج. صافي دابا فهمتوني البنات. هادشي كما قلت لكم كنقول لكم بالعربيه. هادشي البنات اللي قلت لكم كنقول لكم بالعربيه كنقولوا بالفرنسي، يعني حتى حاجه ما غاديش تخبى عليكم، غادي تفهموني اش تنقول. فوالا. وبالنسبه للبنات اللي كيسولوني على المسابقه، كيقولوا لي شريفه فين وصلت المسابقه. انا غادي نقول لكم المسابقه فين وصلتوها نتوما ماشي انا. غادي نقول لكم كاينين بزاف البنات اللي ما جاوبوش على واحد السؤال. يعني بزاف البنات ما جاوبوش على واحد السؤال، تا وحده فيكم ما جاوبتش عليه، ولكن غادي نقول لكم
كاينه وحده اللي جاوبتني على هذاك السؤال وكان عندها جواب صحيح. هذيك اللي جاوبت على هذاك الجواب الاسئله هذاك السؤال المشكله عندها ما جاوباتش، هي بوحدها جاوبت على هذاك السؤال اللي حتى وحده فيكم ما جاوبتنيش عليه، ولكن هي عاود دارت واحد لافوت واحد سؤال اخر ما جاوبتش. دونك كما قلت لكم الا كتسمعوني البنات عاودوا شوفوا عاوتاني الاسئله، عاودوا شوفوا راه كاين واحد السؤال ما جاوبتش عليه حتى وحده، الا وحده فيكم هي اللي جاوبات عليه ولكن عندها غلط في واحد السؤال اخر. انا دابا هاني انا تنخدم وتنهضر معكم. فوالا هادي انا دابا قطعت المرسل الاول ودابا غادي نقطع المرسل الجوج. Voilà le fond de tiroir ou bien le tapis du tiroir, comment ils sont. J'ai coupé la première partie et là vient le premier tiroir et là je vais faire le deuxième tiroir. Et voilà. Donc encore un petit morceau. Comme ça. Et puis je pense que ça y est, c'est fini. هكذا غادي نديرو هذا في التيروار ديالنا باش يبقى دائما نقي بروبر زوين. او ميم طون الا حطينا فيه المنظمات ولا دوك القراعي او البواطات اللي راني نحطو فيه ما يبقاوش يتخسروا لينا، يبقاو في بلاصتهم. فوالا كيما غادي نقول لكم. Voilà le tapis du tiroir ou bien le fond du tiroir, ça aide bien à garder les boîtes ou bien les bocaux ou bien tout ce qu'on a. شوفوا هانتوما قطعت منه وبقى عندي هذا، شوف عندي واحد البلاستيك تاعو زوين عجبني هذا. دونك ها هما جوج المورسو غادي نديرهم في التيروار. غادي ندير واحد هكا. نتوما غادي تشوفوا معايا، غتشوفوا معايا كلشي هادشي. دار هذا التيروار هكا. فوالا نتوما المهم عندكم غادي تشوفوني اش غادي ندير في التيروار. L'essentiel pour vous les filles, c'est ce que je vais mettre dans les tiroirs. C'est pas le tapis du tiroir. Voilà. Voilà. Ça sera très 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 joli. هادشي اللي غادي ندير البنات غادي يعجبكم بزاف بزاف. زوين زوين. حتى نتوما ديروا بحال هاد الحاجة اللي انا نستعمل فيها دابا. هكا صافي دابا مزيان. دابا غادي نرجعو اش غادي ندير في هاد التيروار. هنا شنو هما الحوايج اللي غادي نستعملهم في هاد التيروار. Revenons à ce que je vais faire dans ces tiroirs. Voilà. Bon, j'ai bien rangé les tapis. شوفوا هانتوما عندي دابا هاد الشبكه هنايا هادشي كلشي اللي فيها هو اللي غادي نطرحو في هاد التيروار. Tout ce que j'ai dans ce panier ou bien dans cette boîte, voilà, je vais le mettre dans les tiroirs.
Moi, j'ai décidé de mettre ces boîtes-là. Toujours F5. Ce sont de jolies boîtes. Voilà. Voilà. J'ai pris la mesure et aussi j'ai pris la mesure des boîtes qui peuvent aller dans ces tiroirs. هاد التيروارات انا خديت لهم هاد لي بواط 5 يعني بلاستيك ديالهم زوين. فوالا هانتوما كتسمعوه عندهم هذا كيتسد هكذا زوين زوين بزاف بزاف زوينين. انا كنقول لكم زوينين. انا درت ديجا معكم رونجمون تاع التيروارات الاخرين. شفتوني شريت هاد البلاستيك هذا اللي زوين وقاصح هانتوما كتسمعوه وعنده هاد لي بواط هادو زوينين فيهم بلاستيك هنا وكاع ما نقول لكم عليهم وما نعاودش لكم عليهم. دونك انا خديت واحده جوج هادي كبيره عليهم شويه 3 4 5 6 7 voilà. Voilà, j'ai pris 7 boîtes que je vais mettre dans ces tiroirs. Donc là, dans la première, j'ai mis de la cannelle. في هاد لا بواط هادي درت فيها زعترة. شفتوها؟ هاي درت فيها زعترة. Dans cette boîte, j'ai mis du thym entier. Et là, le thym entier. Je vais voir une autre boîte. Qu'est-ce que je vais mettre? Je vais mettre les grains de café. Grains de café. Voilà. Je pense que ça va. هنا البنات هانتوما كتشوفوا عملنا نعمر هاد البواطة بقرفة بالقهوة. شوفوا قهوة حبوب. Voilà les deux tiroirs, le rangement comme il est. Là, c'est le tiroir qui est tout à fait en haut. J'ai placé les boîtes de cappuccino, café au lait, Nesquik. Là, c'est du café noir. Et là, c'est, attendez, je vais vous montrer, c'est du gingembre confit. Ah, ça, c'est très très bon avec du lait ou bien avec du thé aussi. C'est très très bon. هذا البنات سكينجبير يعني بونبون سكينجبير حقيقي هذا. كديروه مع اتاي ولا القهوه ولا الحليب ولا كيف ما بغيتو. هذا زوين بزاف بزاف هذا السكينجبير هذا هو بحال لي بونبون. وهنا عندنا انا درتو هنايا حتى نشري لابواط اللي غادي تجي معنا. هذه القهوه كحله خلاص. هذه كابوتشينو هذا كافوري هذا نسكوي. هنايا شفتوا القرفه النعناع. هاد القشور الليمون انا كنصاوبهم في الدار وهما النعناع كنصاوبو هادي في الدار كلشي. هذا نعناع زعتر كنشريه القرفه. هذه كاع النعناع كلشي الاشكال النعناع والشيبه. شتو الشيبه هي هنا الويزه. هنا النفع ولا حبه حلاوه. فوالا. وهنا هذه القهوه مطحونه. هذا الحليب خلاص. هذا الحليب ها هو. الحليب هو nuage de lait. هذا c'est le nuage de lait, le tout petit lait. Voilà, là c'est café en poudre, thym entier, cannelle, c'est de la menthe séchée. Là c'est les épluchures des oranges ou bien la peau d'orange. Là c'est du café en grains. Là c'est toutes les sortes de la menthe. Et puis aussi l'absinthe. Voilà. Et ici, c'est les grains de chia. Les grains de chia, ils sont très, très, très bonnes et très, très bien. Ils ont beaucoup de bienfaits.
C'est très bien pour la santé, aussi pour les os, aussi pour la gencive des dents. Et ça contient de la protéine, de la vitamine A, de la vitamine C, de magnésium, de calcium, aussi du fer. Aussi, c'est très bon. Ils ont un oméga 3 et oméga 6 et il a encore beaucoup, beaucoup de bienfaits. هذه حبوب الشيا. حبوب الشيا زوينة البنات، زوينة زوينة بزاف. سورتو اجي نقول لكم فيها بزاف مغنيسيوم، كالسيوم، الحديد، فيها الاوميغا 3 اوميغا 6، عندها لا فيتامين ا، لا فيتامين سي، عندها بزاف ديال المنافع، مزيانه للعظم، العظام، لهشاشه العظام، ومزيانه للعظم ديال السنان، مزيانه بزاف بزاف. اوميغا 3 اوميغا 6، عندها بزاف ديال الفوائد. هي راه كديروها بحال دابا الا بغيتو واحد النهار غادي نصاوبها معكم، نوريكم كيفاش تعملوا ليها. انا كناكلها بعض المرات غير هكذاك، نديرها هكذا فمي، كنبقى ناكلها هكذا، نشرب معاها الحليب. هذا قشورة الليمون، نعناع، هاد النعناع هذا المخلط هو والشيبه وهادشي كلشي من الاشكال ديال النوع كنصاوبهم في الدار. فوالا كلشي هذا كنصاوبهم في الدار، كنقيهم وداك نقادهم. واحد النهار غادي ندير معكم لا فيديو تشوفوها كيفاش. دونك هادي هما الاشياء اللي درت في هاد التيروار اليوم معكم، نتمنى باش يعجبوكم. عندي هاد الكفري ديال الشاي او كفري تاع اتاي، ها هو تتشوفوه، هنا كوفري دو تي. هنا غادي ندير ماشي جميع الانواع، ولكن الانواع اللي عندي تاع اتاي غادي نستفهم هنايا في لي ساشي، راه عرفتو كيتباعوا في المغازا. دونك انا غادي نديرهم في هاد لابواط هنا هكا. عندي هنا وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة. عندي 5 تاع لي مارك. Là c'est un coffret de thé, ça se voit, c'est écrit coffret de thé. Donc là je vais ranger tous mes sachets que j'ai du thé. Voilà, je commence par le thé English. English, voilà, c'est le thé. Un thé en Angleterre. Je commence par celui-là. Regardez. ها هما لي ساشي ديالو. دونك غادي نديرهم، شوفهم كي دايرين مدورين بحال البطيبيطات. Voilà les sachets comment ils sont. Donc je vais commencer à les ranger ici, un par un, comme ça, quand j'aurai besoin. À chaque fois je change de thé, je change de goût. Ça me rafraîchit la mémoire. هكذا البنات ملي كديروا بحال هكذا كل نهار كتنوعوا من الشكل ديال اتاي، كتبدلوا من هذيك اتاي العادي اللي كنشربوا، كتكون واحد النهار ندير فيه القرفه، واحد النهار ندير فيه الليمون، واحد النهار ندير فيه كندير فيه الشيبه، وكل نهار وشنو غادي ديروا. دونك ملي كتبدل حتى الراس ديالك، الدماغ كيتبدل، كتحسي بانك كليتي شربتي شي حاجه او كليتي شي حاجه. ما مولفاش زعما كتاكلها دائما، يعني مره كيبدل الواحد بحال هكا، زوين مزيان.
وحتى هاد التنظيم هذا كيعاونك باش تكون يعني كلشي التنظيم كيعاونك باش يكون كلشي منظم. ملي غادي تبغي شي حاجه غتمشي ليها نيشان، تقول انا عندي هاد الحاجه كاينه غادي نلقاها في بلاصتها. دونك ملي كتسالي كطعم بلاصتها خاويه كتمشي تشري بلاصتها كتعمرها عاوتاني تشري بحالها. بلاصه الخاويه انا هكذا انا هكذا اللي فهمت هكذا اللي فهمت. فوالا ايسي اشنو هو هذا؟ لو تي او سيترون. هذا اتاي بسيترون، سا سي دو تي او سيترون. يعني بزاف اللي كيشربوا اتاي بسيترون، بزاف الناس كيشربوا اتاي بالسيترون، سورتو البنات كيبغيو يشربوا اتاي بالسيترون. البنات كيبغيو يشربوا اتاي بالسيترون باش راه نتوما يعني باش يرقاقوا، باش ما يكونوش نتوما تتعرفوا. لا هادو هكا عمر ليا واحد البلاصه ونعاود نمشي لبلاصه اخرى. فوالا نكمل هنا. حيدت هذه تاع السيترون. انا غادي نجي لهنا اللويزه سي لا فيرفين. دونك لا جو في ميتر مي ساشي دو فيرفين. هذه بزاف الناس يشربوها مع الحليب مع ياتاي، زوينه لا فيرفين، مزيانه مزيانه مزيانه. كذا غادي نديرها حتى هنا. انا دابا تنهضر معكم وما وريتكمش التنظيم كيفاش درت ليه يا البنات. Voilà, je disais que je suis en train de parler sans vous montrer comment je fais ce rangement dans cette boîte. Donc là, عندي 1, 2, 3. Il me reste 3 places. Il me reste 3 places. Je vais mettre ça ici. Sinon, je mets là. Là. Et là, je mets ici. Voilà. أنا البنات هادشي اللي كندير معكم في الفيديو، داك يعني داك الشغل اللي بغيت ندير انا بوحدي راه كنديرو معاكم. يعني كندير الشغل ديالي وكنديرو او ميم طون معاكم باش نتوما الا عجبتكم شي فكره او شي حاجه كديروها حتى نتوما، فهمتوني. انا شغل هذا دابا راه بغيت نديرو، راه شوف شحال وانا حاطه هادشي 3 شهور 3 شهور وانا حاطه هاد اللوات هادي. ها هي خوات دابا شفتوها هادي وانا حاطاها وحطها هنا في هاد البلاصه هادي حطها، ولكن ما بغيتش نخدمها. حيت كاين البرد في الكوزينه بزاف. كان عندنا البرد حنا كان عندنا البرد وكندخل الكوزينه وكنطلع عليها، ولكن ما بغيتش نجي نصوبها. تنقول حتى شويه يحيد البرد وكتبدا الدنيا مزيان وهادشي عاد نجي نخدم. شوفوا شحال هذيك 3 شهور وانا حطاهم. ايوا حتى اليوم دابا عاد صافي قلت ندير ننزل هاد لا فيديو. علاش انا حاطاها نخدمها نوريها للبنات. مي دابا بدا الحال شويه تيزيان، خا باقي شويه عندنا البرد باقي. باش نقول لكم انا الصالون يشرج كبار على هادو. تعرفوا واش دايره ليهم بحال كيف وريتكم في البيت الاخر. دايره الطلامط باش نديرو الطلامط اللي كنديرو للسدادر. دونك انا درت الطلامط على 2، بليتهم على 2 وشديتهم من هنا ومن هنا بالتورنيفيس او بالفيس ماشي بالتورنيفيس، وشديتهم عاد عليهم الريدوات باش
ما البرد ما يدخلش. هادشي كنقول لكم على البرد، هو كاين بزاف. باش نقول لكم كاين السمر بحال حنا في القطب الشمالي. القطب الشمالي هنا عندنا تينوار مندارين، اتاي الاسود فيه مندارين. عرفتوا المندارين؟ صافي فوالا تينوار مندارين. دونك لا غادي نصوب هنا تينوار مندارين. Et puis je vais, il me reste encore une autre boîte. J'essaie de mettre le tout. Mais je ne vous le compte, avec ça sent le thé de toutes les sortes ici. وعرفتوا هاد الكفري مني كان يخوى يسالي منه هاد الساشيه كتبقى فيه ريحه اتاي، ما كتحيدش جامي كتحيد منه ريحه اتاي. دائما كنهزو كنشم كنجيب الريحه ديال اتاي فيه. دائما كنجي كنشوف واش حيدات منه الريحه، كنلقى دائما كاينه هاد الريحه. هاد الصدقه عندي راه شحال هي كاينه وانا مهليه فيها، ما نقول لكمش. كنتمنى البنات باش هاد الفيديو تعجبكم بزاف، وانتم تاخذوا فكره هكذا باش تديروا واحد البلاصه في الكوزينه تشربوا فيها كاس اتاي يرجع لكم الدماغ. هذا هنايا عندي انفيزيون ديجستيف. هذا بيو انفيزيون، يعني بحال اللي عندك تضرك هكا هنايا ولا شي حاجه هكا. فوالا انفيزيون. هذا نديرهم في واحد جوج بقاو هنايا، وغادي نشوفوا النهايه ديال هاد الكوفري ديال اتاي بالنعناع. اتاي بالنعناع يا البنات، ما نقول لكمش. فوالا دابا عملناه. دونك اون فا فوار كومون إلي، اون فا فوار لو ريزولتا. فوالا شفتوا كيفاش جا. Voilà le résultat de mes sachets de thé bien placés dans mon coffret de thé. Voilà. Voilà. Et voilà, je ferme. Je vais fermer. Savez? Savez, Allah. Mon coffret de thé. ريحة تاي ما نقول لكمش البنات. دونك هنا غادي نحطو هنايا حدا لا تيلي، ونمشيو لحاجه اخرى. هنا البنات عندي واحد 3 ديال هادو سكر قهوه تاي كيف ما عجبكم. دونك هنايا اسمع عندي سكر، هنا قهوه نسكافي، هنا نسكافي، وهنا اتاي. وعندهم هادو ديال العود الغطاء، هذا ديال العود. دونك انا دابا ما غاديش نعرف السكر عندي في البيض، راهم اللي حيدت كان عندي في البيض وجبت هادو باسكو هادو شريتهم معاهم لونسومبل ديالهم غادي تصاوب غادي تشوفوهم. دونك هنا لي دابا غادي نديباني بهاد الشيء اللي عندي باش نعرف اتاي سكر القهوه. شريت هادو لي زيستراس شوفهم ها هما هنا. دونك انا غادي ناخذ كل وحده وندير لها واحد السين ديالها باش نعرفها شكون هي، واش سكر واش اتاي واش سكر.
Là, j'ai les 3 bocaux, il y a le sucre, il y a le café, Nescafé, ici il y a le thé. Et j'ai acheté ces chiffres en strass, voilà. Et moi, je vais mettre sur chaque couvercle en bois un signe avec lequel je vais mémoriser comme ça que j'ai. Voilà, ici il y a le sucre, il y a le thé. Par exemple, là il y a le 1, le 2, le 3, le 4, le 5. Il y a le X, il y a le 0, il y a le plus, il y a le moins, il y a égal. Donc peut-être je vais mettre plus, moins et égal. Voilà. C'est très joli là, plus, moins, égal. Donc je mets là, plus. Le plus, ça sera pour... moi je préfère le thé. Parce que moi je ne bois pas le sucre. C'est très très rare que je mets du sucre dans mon café ou bien dans mon thé. J'aime pas le lait ou bien le thé sucré. Je mets un plus pour là, pour le Nescafé, je mets égal. Voilà, égal. هنا البنات اتاي درت ليه بلوس باسكو هو كيعجبني اتاي بزاف بزاف. هنا وهنا نسكافيه درت ليها ايغال ايغال، وانا فرقتها شويه ماشي زيتها مي هادو درتهم غير باش نديباني هكا حتى غادي نصاوبهم مازال غادي نلقى ليهم السميه ديالهم هكا سكر قهوه اتاي. و لو سوكر ندير عليه زيرو، ماشي ندير عليه باش كنت قلت غادي ندير عليه موان ماشي زيرو. او السكر غادي ندير عليه موان كوم سا و ديمينوي دو سكر. هنا السكر درت عليه ناقص باش تنقصو السكر البنات. الدراري اللي كيشوفوا فيا هاكا دار عليه موان. هنا عندي عسل هو دونك هادشي كلشي غادي نمشي لهاد دونك هادشي غادي يمشي كلشي لابواط هادي باش نعاود نجمع عاوتاني ونعاود نعمر عاوتاني بواحد شي حاجه اللي غادي نديكوري بها كويزين. دونك هي العسل هنا نديرهم هكا موان هو هكا ايكال هو بلوس هو هذا العسل ديالي هو. دونك هادشي باش غادي نختم معكم هاد لا فيديو. ها هي هادي انا غادي نحط هنا وغادي تشوفوا هادو هما لي طاس اللي كاينين معاهم. شفتوهم ها هما مزيونين. لقيت هاد لونسومبل كله هو وشريتو وخليتو حتى لهاد النهار دابا اللي فاش غادي ندير فيه لا فيديو. وها هو جا النهار ديالو. دونك غادي ندير كيما هادي هكا القهوه ديالي غادي نديرها ليه. فوالا العسل ها هو ودابا غادي نوريكم كلشي باش تشوفوه. دونك نتمنى هاد لا فيديو باش تعجبكم وباش نتوما تستافدوا منها وباش يكون كلشي زوين. Voilà mes fidèles, je suis arrivée à la finition de ma vidéo. J'espère qu'elle vous plaira et n'hésitez pas
s'abonner dans la chaîne de Lala Sherifa. Restez toujours fidèles. Mettez des likes, mettez de jolis commentaires, actionnez la cloche, souscrivez-vous dans la chaîne de Lala Sherifa. J'espère que cette vidéo sera très intéressante pour les filles qui veulent aussi changer un peu de décor dans leur cuisine. Voilà comment moi je l'ai décoré cette partie là de ma cuisine. C'est la partie la plus aimée chez moi. Je l'aime très bien. Je passe beaucoup de temps dans la cuisine. Je m'assois beaucoup de temps dans la cuisine. Et voilà comment elle est cette vidéo. J'espère qu'il vous plaira. Et on se retrouve dans une autre vidéo ان شاء الله الرحمن الرحيم. البنات كنتمنى باش دوزوا واحد الوقت زوين واش تكونوا زوينين نتوما باش تكونوا استمتعتوا بلا فيديو ديالي ويعجبكم الذوق اللي وريت لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه والى الحلقة المقبلة ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهانتم البنات شفتوا معايا الفيديو كلها، نتمنى تعجبكم وحتى نتوما ديروا واحد ديكور زوين في الكوزينه، واحد بليصه اللي تختاروها تشربوا فيها كويس تاع اتاي او قهوه او حاجه اللي عجبتكم. يلا كنتسنى لي كومونتيرات يكونوا زوينين بحالكم غزالين من داكشي. يلا شجعوا القناه ديالي شريفه شريفه كتقول لكم السلام عليكم والى اللقاء. كنحبكم ونموت عليكم.